حكي مزيان، حكي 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 مزيان. ايوا هاكا فركي فركي فركي. هذا ترسي ليا العصا الشطابه. الحداقه من عطا الله. اي تبارك الله، تبارك الله على بنيتي الحادقه. تبارك الله على بنيتي الحادقه. حكي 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 فركي باش تروح نقية بحال امك. وكاع داك شتتيه. هنا هادي هادي هاد الزربيه، هاد الزربيه هادي. هذا الموكيت درنا ليه فركه. ايوا هانتوما تبارك الله السطح شحال كبير، شوف السطح شحال كبير. هانتوما غنجيكم من هنا. بلاتي ندير لها سميتو. السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ فيديو جديد ان شاء الله ربي يلقاكم في احسن الاحوال. ومرحبا بكم في قناتكم ام نايف متنوعة. كيسولوني بزاف فين يا ام نايف، فين غبرتي فين غبرتي؟ لا والله انا ما غبرت، راني موجودة غير باش نصور ونشارك معكم شنو كندير. راه معليش مع دابا الدخول المدرسي، ايوا متلهينا مع التقياد ومع الكتوبه وداكشي راكم عارفين. ودابا اليوم الحد قلت غادي نطلع، طلعت انا وبنتي ضربنا التصبينه، فركنا دوك الزريبيات وداك الموكيط. انا بنتي كلبات السطح ضربت ليه التشطيبه نعطيها الرضا. ايوا وصافي سيقنا النص ديال السطح والنص الاخر غير شطبناه لان تبارك الله راه كبير وخص الماء بزاف. ايوا صافي هنايا هبط، غادي نوجد مسمنات وغادي نوجد الخمرات. خديت 2 كيلو ديال الطحين ودرت واحد معلقه ما عمراش ديال معلقه ديال الملحة ما عمراش كبيرة ما عمراش، وخديت واحد 2 معالق ديال السكر سنيده. السكر سنيده هذا غير باش يعطينا باش يتحمر وصافي. صافي وغادي نجمعها بالماء، الماء ماشي بارد، المهم عادي ديال الروبيني حيت باقي الحال سخون. المهم غادي نعجنو غير بالماء ديال الروبيني. صافي غادي نجمعو وغادي نقسمو على 2 حيت غادي ندير النص مسمن ونص مخمر. المهم كل واش تيكون انا، المهم انا اللي عارفه من شحال هادي، هانتوما غتشوفوا حنا المسمن تنقولوا هو المربع، كاين اللي كيقول المسمن هو داك الملوي، هذاك اللي مدور حنا تنقولوا ليه الملوي، والمخمر هو اللي كتزيدي ليه شوية ديال الخميره كيتسمى المخمر. ايوا سبحان الله العظيم كل بلاد وهذا كل بلاد واش كيسمي. حنا دابا هانتوما غادي نقسم العجينة على 2 وغادي ندير واحد الكره غادي ندير فيها الخميره معجونه حتى الاخر. عجنت عجينه وحده والاخرى هادشي اللي زعما اللي بغى مثلا ما يديرش الخميره يديرها بحال هكا حتى الاخر وصافي. المهم غادي ندلكها مزيان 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 مزيان. قلت لكم درت شي 700 غرام ديال الفورص ودرت 300 غرام ديال الفينو وشوية ديال الملحة وشوية 2 معالق ديال السكر سنيده. ويوا راه كاين البنيوتات دابا اللي هذا راه ما كيعرفوش يعجنوا المسمن والمخمر والملوي، ما فيها باس الا شاركنا معاهم هذا الفيديو. ايوا صافي هنا غادي ندلكم مزيان ندلكم مزيان. دخلت ديك الخميره اللي درت وغادي نديروه في واحد الطاسه ولا ديروه في بلاستيكه ولا اللي بغيتو. غادي نخليه حتى يطلق شوية. هنايا راه ما جريتوش لان الا كنتم مزروبين به غادي تجريوه شوية باش يساعدكم. انا خليته المهم نديروه في ديك العلبة وغادي نخليه حتى يطلق. دابا غادي ندوز ندلك المسمن هذاك اللي درت فيه الخميره، هذاك غندير المخمر. هانتوما غادي تشوفوا المخمر وهذا المسمن اللي كيجي المربع. المهم انايا درت غادي ندير واحد الكيكه، درت 3 ديال البيضات، 3 ديال البيضات وقبيصه ديال الملح وكاس ديال السكر سنيده، كاس ما عمرش ديال السكر سنيده، كاس ديال العنبه، ودرت قبيصه ديال الملح وغادي ندير واحد فانيه وغادي نطرب مزيان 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 مزيان. هانتوما تشوفوا غنديرها غير بيدي، ما غندير لا خلاط كهربائي ولا داك الطراب اليدوي، غندير الطراب ديال هذا. المهم غندير غير هذا الطراب اليدوي، اللغة العربية يا ربي. المهم غادي ندير كاس الا ربع ديال الزيت، كاس ما عامرش ديال الزيت، وغادي نطرب مزيان. ايوا صافي. وغادي ندير هنايا كاس ديال الحليب، كاس ديال الحليب، كاس العنبه. وهنايا راني بدلت الطحين، درت هذا الاتقان. مولفه كندير 2.5 كيسان ديال الطحين force. دابا غادي انا عبرت تما كاينه في البانيو، عبرت 2.5 كيسان ديال الطحين. دابا غادي نشوف شحال غادي يدخل لي، لان بدلت الطحين، درت هذا الاتقان. غادي نشوف شحال يدخل لي. غادي نزيد جوج خمارات. صافي، غادي نغربل داك الطحين. المهم صافي، نبقى نخلط. هانتوما كتشوفوا كيكة ساهله، ما تبقاو داك بقوة بسم الله الرحمن الرحيم تتصل الجنون. زعموا واحد الحاجة وان شاء الله طلع لكم بخير. المهم هانتوما كنزيد الطحين. المهم درت 2 كيسان وما كاملينش ونص، بقاو لي شي 2 معالق. المهم هاد الطحين هذا حيت ثقيل ما تخليش 2.5 كيسان، تخلي غير 2 كيسان وربع هكاك وربع. ايوا صافي، غادي نبقى المهم تبقاو ديروا الطحين حتى من تهزوا ديك الطراب وتكتبوا 8. الا ما مشات لكمش دغيا، صافي راه بركه، وقفوا ما تزيدوش. المهم الا درتي 8 وشتيها اختفت، يعني مشات بحالها دغيا، صافي عاود زيدوا الطحين. صافي، انا قلت لكم هنايا تخلي 2 كيسان وربع. هذا الاتقان تخليه 2 كيسان وربع. كنت كندير داك انفا ولا سميتو تيدخل ليا 2 كيسان ونص. هذا دابا بقاو ليا 2 معالق. المهم غادي نزيد واحد المعلقة ديال الخل، هذا الخل باش يخليها تجي هشيشه وزوينه. صافي، وغادي نخلط داك الخل غندخلو، وغنجيب داك الطاوه ديال الكيكه ديال المسكوته، مسكوته ياكو. المهم غادي نجيب ديك الطاوه ديال البسكوته، غادي ندهنها بالزيت ونرشها بشوية ديال الدقيق. ايوا صافي، وراني شاعله الفران. شوفوا البنات الفران المهم انا كنت كنجرب الفران، كنقتل الفران وكنخليها طيب على خاطرها. بصراحة ما كطلع لياش حتى. وشنو وليت كندير؟ كندير الفران ماشي مقتول كاع، كنخليه شوية شويه. صافي، وكندير الكيكه ديالي وكطلع لي زوينه. هانتوما غادي تشوفوها ان شاء الله الرحمن الرحيم. هانتوما شفتوا كيف جات. ما درتش الفران، ما قتلتش العجينه، ديك العجينة ما قتلتش العافيه، خليتها شوية يعني. المهم هنايا راه قسمت هذاك المسمن، درت 80 غرام في المسمن وفي المخمر. صافي، هنا راه كنطيب، راه يدي ود الغدا. صافي، هنايا بديت كنصاوب المخمر. هانتوما هذا هو المخمر، هانتي طلقتو غير بالزيت وتندير شوية ديال الزبده، يعني ما كنكثرش الزبدة بزاف. صافي، وغادي ندردر شوية ديال، درت شوية ديال الفينو مع واحد باكية ديال، ماشي باكيه، غير شوية ديال الخميره ديال الحلوه. صافي، وكنطلق غير بالزيت. هانتوما كتشوفوا، هانتوما طريقه سهله. راه فايتي دايرة خدمة مخمر معكم، وبحال هذا ما كنديروليش الخميره، كيتسمى الملوي. كاين اللي كيقولوا المسمن، هذا اللي فيه الخميره تنقولوا له حنا المخمر. وبحال هذا بهاد نفس الطريقة باش كنلويوه، باش كنصاوبوه، كنقولوا له الملوي. اي هو ما تيكونش فيه الخميره، كنديروش فيه خميره لا المعجونه ولا الخميره الاخرى. وصافي، هنايا صوبتهم ودرتهم في اللاطه وغطيتهم بهذا ميكا من الفوق باش ما يطلقوش ليا داك القشرة، وخليتهم حتى شوية رطابو عاد نبدا نطيبو. هنا كندير المسمن، هذا المسمن ما فيش الخميره، دايرة غير في الفينو، دايرة فيه خميره الحلوه. صافي، هنا راه ساليت وبغا بديت كنصاوب دوك المخمرات. هانتوما كتشوفوا. صافي، كندير شوية ديال الزيت، راه ما كنكثرش الزيت بزاف، تيجيو فنين، تيجيو هشاش ومورقين. المهم. صافي غادي هانتوما كتشوفوها ملي كندير واحد الكمية كنبقى نعجنهم هكا شوية باش كيتورقوا. هانتوما شوفوا تبارك الله جا غزال، ما نقول لكمش. هانتوما راه باقي سخون، شوفوا كي جا مورق. يلا يا الحدقات نوضوا ديروا نتوما شي مخمرات وشي مسمنات بحال هادو. درت العبار غير 80 غرام وما شاء الله عطاني 20، عطاني 19 مخمره وعطاني 22 مسمنه صغيرة قياس ديال 80 غرام. ايوا صافي هانتوما شفتوا البنات المخمر طيبتو. دابا ان شاء الله غندوز نطيب المسمن. ايوا مزيان الانسان. ها نتوما كتشوفوا البنات، ها نتوما المخمر كيف جا غزال، جا مورق، والمسمنات جات شي 22 حبه، وهذه هي الكيكه. ايوا واش غنقول لكم، ماشي هيتكم. كنتمنى نتوما تحيدوا العكز وتنوضوا تصوبوا شي مسمنات.